ايه ده؟ ماشي ماشي هجيلك اصبر. انت بتعملي ايه؟ ايه ده؟ ايه؟ ايه مش معدي انا ولا ايه؟ ايه يابا؟ نرقص نرقص. ايوه دي يلا حلو حلو ايوه دي روح كده روح وتعالى روح وتعالى. انا جيت رجعت لكم النهارده في فيديو جديد تاني. النهارده هنلعب لعبه محاكي المدرس او هنشتغل مدرسين يعني من الاخر في مدرسه. وطبعا مسكت العيال طلعت عينهم زي ما كان بيحصل معايا وانا صغير وبيحصل معاك برضه. صح ما انا عارف بيحصل معاك. فلو الفيديو عجبك اعمل لايك، ولو ما عجبكش هتعمل لايك برضه عشان انت بتحبني وانا بحبك، واعمل اشتراك واكتب لي تحت في الكومنتات عايز تشوفني بلعب ايه الفيديوهات الجايه. وما تنساش تعمل فولو على تويتش وتيك توك وانستجرام، هتلاقي اللينكات بتظهر هنا او تحت في الديسكربشن. واسيبكم مع الفيديو. ماشي نخش في اللعبه ونطلع ايه المدرس اللي جوايا وعوض كل اللي كان بيحصل فيها في المدرسه. ماشي هنا جايب لنا الاسامي الناس اللي عندنا في الفصل. بيقول لك ايه خد الحضور. فعندنا الناس دي اللي موجوده في الفصل. بيقول لك بقى عشان تاخد الغياب هتدوس ايه 1 2 3 4 بالترتيب كده. ماشي 1 كارولين بريزنت يعني كارولين غايبه. 2 ايروك ايروك غايب ايروك. ايه التنمر ده؟ بيقول لك ان هو كل سمك وقعد في الحمام عنده لسان. ماشي ايفا موجود. ايفا موجود. 8 غايبه. حاضره بريزنت يعني حاضره، ابسنت يعني غايب هو معايا. طيب ماشي. بيقول لك دلوقتي بقى ايه اختار 4 اسئله من الاسئله اللي قدامك دي عشان تمتحن الطلاب بتوعك. 2 4 هم 3 سهلين و2 متوسطين و2 صعبين. ماشي اول واحده بيقول لك ايه عاصمه امريكا، دي سهله دي واشنطن. ثاني واحده بيقول لك وات از ايفوريتس ما اعرفش يعني ايه. وير از ايفل تاور في فرنسا. هايست ماونتن ايفرست. دي كل ده اساسا. لونجست ريفر نهر النيل. عدد البحار المحيطات في العالم. وفين اديدا بابا دي اللي هي اديس ابابا عاصمه اثيوبيا. والله انا جامد. فانا اختار لهم اصعب سؤالين عشان ايه مدرس هبقى مدرس صعب يعني زي ما كان بيحصل معايا وبيحصل معاك انت. حصل معاك ولا ما حصلش؟ حصل ولا ما حصلش؟ رد. حصل. هنختار سؤالين صعبين 6 و7 وعايزين سؤالين كمان معاهم. ايه اعلى جبل في العالم؟ وهنديهم يا عم فين ايفل تاور دي من عندي كده بونص كده. هم دلوقتي كده الامتحان بدأ. فبيقول لك ايه بقى؟ بيقول لك ايه بقى على اليمين فوق بيقول لك دور في واحد بيغش. يا نهار اسود بتغش؟ ده انا عمري ما عملتها. مين اللي بيغش؟ انت ما بتغشيش انت. ها ايه ده؟ ماشي يا ست براحتك انت براحتك وانت كمان براحتك ما بتغشيش. ها انت عملت ليه والله؟ ايه ده؟ انت جايه من البت دي جايه من السيرك جايه من حته غلط. هو انت غشاشه صح؟ انت يا بنت انت بالكحكه اللي انت عاملاها دي. وريني كده وريني ماسكه ايه في ايدك؟ مش ماسكه حاجه. ماشي. وانت ايه ده الواد ده انت عاطل كحل يا اسطى. يا اسطى عيب والله العظيم عيب يعني. وانت ما بتغشش انت. ها انت مش غش. الواد ده تمام. وانت برضه انت تمام انت. يا ابني حركات انا دي والله كنت بعملها بس غلط يا جماعه. اوعوا توشوا اطلع. ايوه قلت له انت كده هتتحرم من الامتحان انت كده سقطت. بيقول لي ايه بقى دلوقتي روح شوف البريك بدأ. بيقول لك البريك بدأ دلوقتي. روح شوف بقى الحمامات ولف لفه كده في المدرسه. ماشي. ايه ده انت يا بت انت فيزيائيا غلط. فيكي حاجه مش مظبوطه. ايه ده؟ هو انت مش في منك؟ هو انتوا في منكم ده انتوا كلكم توائم. ها انت في منك جوه. انت رايحه فين بقى؟ عارفين انت مش طالبه. انت اكيد مدرسه. ايه ده؟ ايه بقى ده؟ هو بيمشي براحه كده ليه يعني؟ مش فاهم انا. ايه ده؟ فيزيائيه مفيش. انت لسه بتجري انت. ماشي يا عم. ايه ده؟ بتعملوا ايه؟ طب بتضربوا ليه؟ سيبوا او انفيرم سكول برنسبل ايزام بيبول ار جاست مور انترويد ستوب ست اند اذر. انا اخترت اللي بتاعت مدير المدرسه اللي هو ما اعرفش اوديهم لمدير المدرسه ولا اعمل ايه مش فاهم. ده مطبخ بتاع دي مدرسه. عندهم همبرجر في الفطار وعندهم بتاع ده فطار عادي جبنه ولانشون وعيش. انا عايز جبنه ولانشون شكرا. ايه ده؟ هو الفطار ماشي معايا كلت خلاص. عندي كده تاني ينفع تاني؟ جعان مش بعتش. قاعدين انتوا سايبين الحصص انتوا قاعدين بتاكلوا. البريك ما ايه ده يا اسطى؟ ايه يا اسطى الدقن دي كلها يا اسطى؟ انت في سنه كام يا اسطى؟ مدرس معانا؟ كل يا عم صوتكوا عالي ليه؟ ايش ماشي اصبروا عليا. انا هروح وجاي لكم. اصبروا عليا وانت خليك ماشيه كده على طنط سماح. ماشي. في ايه فوق؟ وريني في فوق. انت ايه ده اشكال جديده بتجري دي. ده فاعل بيصلي بره. والله بيعمل ايه ده؟ ما بيصليش. بيعمل ايه ده؟ ممكن اكلمه ده. انا هجيلك جاي لك. بتعمل ايه بقى؟ مين شايفه مين؟ انت مجنون في المدرسه انت. انت المجنون بتاعت المدرسه. شايفه مين انت؟ وانت ايه ده؟ ايه العشوائيه دي؟ ايه بقى ده؟ بتعمل ايه؟ الثلاجه هتبوظ. ياض اهدى خلاص دول انا دفعت فلوس والكولا ما نزلتش. انا هكسرها. اهدى خلاص. ماشي هجيلك اصبر. انت بتعملي ايه ده؟ ايه
ايه مش معدي انا ولا ايه؟ ايه يابا يابا عيب على سنك. حمامات حاجه. ايه يا اسطى؟ ايه ده ابن تعالى لي. انت ايه احنا نايمين على ودنا؟ تعال هوديه للمدير ولا اقول له تمام؟ طب انا بشرب كده كده زيك والحياه بالحب ومشيها ودي. لا طبعا تدخين ودمر الصحه. تعال على المدير. تعال اقول للمدير والله لو اقول له بيقول لي روح لقاعه الايفنتات او قاعه اللي بيحصل فيها حاجات يعني، عشان في حاجه هناك ليها علاقه بالغنى يعني. انا مش فاهم ايه بصراحه. ده الملعب ده. تعمل ايه يا ابن المجنونه؟ تعمل ايه؟ ايه ده؟ ايه ده؟ انت بتحارب مين ولا بتصد من مين ولا ايه عايز ايه انت؟ ماشي خلاص خليك زي ما انت زي الفل. انت زي الفل. انت شكلك واخد من الواد اللي كان في الحمام. ها ايه بقى؟ فين بقى؟ تعالى. هو ايه ده؟ هو انت اكيد مدرس. بقول له هاي. انت ليه بتدخن؟ انت ايه؟ قال ايه؟ ما سمعتش. قال ايه تاني؟ Why are you smoking? I'm school principal. Just started working today. ده واحد شغال في المدرسه. ايه يا اسطى؟ ايه انت مين؟ طب انت يعني احنا في الهالوين يعني ولا انت ايه اللبس اللي انت لابسه ده؟ ايه بقى؟ رايح فين؟ البنت اللي فوق لسه بتعمل باي باي؟ ايه طيب بقى؟ يعني انت بتعمل مين؟ انت شايفه مين؟ انا هروح للواد اللي كان بيصلي. انت مين انت؟ ايه بقى؟ ايه حكايتك؟ المدير قال له ازرع زرعه جديده فهو قاعد بيزرعها. ايه بقى ده؟ تعملوا ايه؟ ده المسرح. يا هتغنوا؟ It's about time to make things right, let your soul shine, turn your bodies in light. It's about time to choose the right way, make our hearts feel fine, give yourselves a better day. وحش. ايوه اللي بعده. يلا تتيانا قولي. Slow down, the demons grip your soul child. Oh now, your heart's turning to stone somehow. الله. Fumes. حلو على تتيانا. انا مع تتيانا بصراحه. تتيانا صوتها جميل. اللي بعده. وحش. بس تتيانا قلبي. انت يا تتيانا بس انا اللي هختار. يا جيريمي اول واحد دوت، يا تتيانا يا انا هختار تتيانا. عاش تتيانا. صوتك حلو يا عم مدير. مش ايوه انا بقول له ان جيرمي كان عايز ينط من فوق السطح. مش عارف ده امتى. فين ده؟ ايه ده؟ جيرمي دونت جامب ويقول له سبورت يو جيرمي. ايه ده؟ بليز دونت جامب. اوعى تنط. اوعى. عمره ما كان حل. ايه ده؟ ايه الدراما دي يا عم جيرمي؟ بقى انت حاطط يا عم مرتبه عشان تنط عليها. انت بتلعب يا اسطى؟ تعبيط يا اسطى. قوم بس ما تخضناش. مش هتقوم يعني؟ طيب يا جيرمي. طب انا رايح اشوف بس اللي عايزيني في اوضه المدرسين وجاي. ماشي جاي لك تاني. فين بقى اوضه المدرسين؟ ايه دي؟ لا مش دي. ايه ده بوظ المكنه. بقت تنزل الكولا بس. قال لك ما مش عايز تنزل لي الكولا بتاعتي. بقت تنزل الكولا اللي فيها. ماشي يا ابني ماشي اصبر. انا هقفشك. اصبر. اوضه المدرسين يا مدرسين الكلام عليا. يلا المدير بيقول الواد جيرمي عمله ده ونط كده. المفروض نعمل ايه بقى؟ فبقول لك المفروض نتكلم معاه الاول ولا نجيب البوليس؟ بتقول لك انا اصلا اتصلت بالبوليس. ماشي. ايه ده؟ ايه النقله دي؟ ودونا فجاه هنا. ايه ده بقى؟ لعبتي دي والله كنت بكسل اعملها في طابور الصباح. دلوقتي بيقول لك ايه بقى؟ بص يا جدعان. اول حاجه هنبدا بان احنا هننط الحبل. نط يلا. نط. ايوه يلا. ايوه تمام. جدعان بعد ما نطلع هنريح. دوق ريحوا. ريست كفايه كده. كفايه ريح شويه. يلا جاهزين؟ 1 2 3 نرقص. ايوه دي يلا. حلو. ايوه دي. روحي كده. روحي وتعالي. ايوه بس ريست. قلت ريست في ايه؟ ماشي. اللي بعد هتعملوا ايه بقى؟ برجلكوا لقدام. ايوه واحده يمين واحده شمال. جدع. ايه يلا اشتغل يا. ايوه ايوه يلا. حلو ماشي. جدعان تريح ريحوا. هنعمل بقى دلوقتي ايه بقى؟ دلوقتي بقى بلانك. ده بقى اللي انتوا هتناموا. ايوه يناموا ويفضلوا كانهم بيلعبوا ضغط بس ما بينزلوش ويطلعوا. ايه اثبت يا بلانك. انتوا بتقوموا ليه؟ المفروض تفضلوا تحت. انتوا بتهزروا. بتهزروا. طب قوموا رقصوا. ايوه اديني في الموجه. ايوه روحوا تعالي. ايوه ما بترقصش ليه؟ ارقص. بس ريح. اوضه المدرسين. ايه ده بقى؟ بص شفت انت فرحان انت باللي انت عملته ده؟ اتفضل يا عم صلحها. ما انت السبب. بيقول لك انا بحاول اصلح المكنه عشان عماله تنزل في كنزات. ما هو ده هو ده اللي هيجيب لي جلطه. ماشي
هخش اشوفهم واجيلك. ارقص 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 يا حلت يا جيرمي. ايه الكلام بقى اللي انت عملته ده؟ في مشاكل بينه وبين امه وابوه. بتقول له احنا هنساعدك ومش محتاجين نعرف ايه اللي بيحصل بس هنساعدك. فدلوقتي المفروض اقول له ايه بقى؟ اقول له احنا هنساعدك يا عم جيرمي، ولا اقول له انت واحد من احسن الطلاب اللي عندي وانت اخر مره كسبت جايزه في الكيمستري؟ بص هقول له احنا هنساعدك، لا اقول له انت من احسن الطلاب اللي عندي عشان يحس ان انا مش بقى ايه، مش بليس له. بيقول امبارح بابا كان تعبان وماما زعقت له عشان هو ما راحش الشغل، في مشاكل يعني بين امه وابوه يعني. ما دي قصص يا جيرمي ماليش دعوه بيها يا جيرمي، يعني بصراحه يا جيرمي دي حاجه ماليش دعوه بيها يا جيرمي. يعمل لك ايه طيب؟ ماشي النهارده عندنا ايه بقى؟ عندنا امتحان كمبيوتر. تعمل ايه؟ اتفرج على ايه؟ يلا ماشي. انت بتعمل ايه؟ ايه ده؟ هو دوت ميك اب دوته؟ ده انتوا عيال مرفهه يا جدعان والله. انت بتعمل ايه انت؟ ايه ده؟ ماشي وانت بتعمل ايه؟ اتفرج على فيديو كليب. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده يا جيرمي؟ جيرمي بابا بيسكر ويشرب حاجات وحشه، يعني انت بتقول ان ابوك مقضيها شرب وحاجات مش تمام، انت قاعد بتتفرج على واحد روسي عمال يشرب ليه؟ طيب بتعمل ايه؟ I don't know how to launch the computer. لا انت في عالم تاني، انت بقول لك انا مش عارف اشغل الكمبيوتر اساسا. نعم انت ربنا يتولاك. انت لسه هنا يا اسطى، يا اسطى انت لسه هنا يا اسطى بقى. ارحم نفسك بقى بالله عليك بقى. في ايه اللي بيحصل هنا؟ ايه اللي بيحصل هنا؟ ايه ده؟ بتعملوا ايه؟ ايه اللي انتوا بتعملوه ده؟ مش فاهم يعني ايه اللي انتوا بتعملوه. ايه اللي بتروحوا قدام وترجعوا لورا يعني ايه يعني؟ ايه ده؟ ايه ده؟ هو في ايه؟ تعمل ايه انت جيرمي؟ تعمل ايه او انفيرم يو سكول؟ انا هوديك للمدير ولا لا؟ استنى بقى عشان انا جيت على ناس كتير قوي النهارده. هقول له ان انا بحب، عجبني الرسم بتاعك وبكره هنبدا مسابقه للجرافيتي. انت ما تخافش مش هوديك للمدير. طيب يبقى احنا بكره هنبدا ايه؟ مسابقه الجرافيتي. فايه؟ فكفايه عليكم كده النهارده، ولو اللعبه عجبتكم نبدا بكره مع مسابقه الجرافيتي ونكمل بقى ايه بقيه اللعب ونشوف ايه اللي هيحصل المره الجايه. لو عجبتكم اكتب لي تحت قول لي عجبتك ولا ما عجبتكش. اكتب لي تحت قول لي انت عايز نلعب ايه. ماشي اكتب لي تحت كل حاجه. لو عجبك الفيديو اعمل لايك، لو عجبكش الفيديو تعمل لايك، تعمل اشتراك، تعمل كل الحاجات الحلوه دي. يلا سلام.